صبايا صبايا كلنا لفوق، خليكم فوق. Slowly left. هلا يا هلا فيكي بلبنان. هلا حبيبتي، اهلين فيكي. شو هالمفاجأة هاي؟ خبرينا التفاصيل التفاصيل. So اسم الأغنية ليالي الصيف، ألحان وكلمات جاد شويري. وطبعا هاي مو أول مرة أنا بتعامل معاه، هاي تاني مرة، بس أول مرة كان فيديو كليب عادي، بس ما we never met in person. بس هلا the second time بشوفه هون بلبنان. He's a very cool guy and I'm appreciated إنه أنا عم بشتغل معاه. ومش بس حلا مبسوطة بهالتعاون، فكمان جاد شويري اللي خبرنا أكثر عن تفاصيل كيف تم التنسيق لهال collaboration بالذات. الفضل surtout لنادين تغاباي يلي بيجمعنا معنا مع صداقة وفي شغل دايما بيناتنا، وصار في هال contact من بعد غنية ال tolerance، نحن بنسميها ال tolerance اللي هي اسمها الحياة، مع كل فريق ال MBC. صار في contact مع تانيا مديرة اعمال حلا، وصرنا هيك على اتصال. Donc صار هالود وهو العمل، لانه بكره بتسمعي الغنية يعني ما بتتفوت. وهالعمل الجديد عم يتصور على البحر، وتحديدا بوقت ال sunset. الكليب كله كيف فيك توصفيه؟ يعني هو عبارة عن summer. Okay، It's about summer. هيك fun، مرح، colorful summer fun، كل شيء عن positive vibes، happy، شيء هيك. Yes. فيك هيك تقولي لي refrain، اول جملتين من الغنية، غني لي اياهم ل trending. Okay. يا ليالي الصيف، بس I don't want to complete. It's a surprise. باقية بلبنان لفترة طويلة أو لا بس جيتي صورتي وفالة؟ لا والله ما راح أضل لفترة طويلة، راح أخلص وراح أمشي لأنه you know university. وبكواليس تصوير الكليب بنلاحظ في chemistry عالية بين حلا وجاد، وهالشي دفعهم أكثر ليقدموا أجمل ما عندهم بهالأغنية ال full of energy. شوفي جاد شويري أنا كثير بعزه، and he's a مثل ما قلت he's a very good person، وأنا انبسطت إنه أنا اشتغلت معاه، and plus فهمني وعرفني، يعني من ما هو he met me in person عرفني أكثر وعرف شخصيتي أكثر، والحمد لله I'm getting good comments منه، so هذا الشيء أكيد لازم إنه يسعدني ويفرحني، والحمد لله يعني. Okay، وين ال music؟ Nice. ايه ضلكم هيك حلا، حتى اجريك حد بعضهم حد بعضهم، ايه سكريهم سكريهم على الاخر. ايه كان هيك challenge لانه حلا وهيك she's the Britney Spears slash Ariana Grande تبع ال Middle East، كمان في talent عن جد غير بصوتها، في talent على الكاميرا وفي talent as a performer. يعني هيك اكتشفت هيك عن جد انسانه عم تكبر تحت الاضواء، لكن عقلتها على الارض، وبذات الوقت بتعرف حالها شو بدها وشو عم تعمل. بقى عن جد it was a pleasure working with her. ودور جاد بهالأغنية كبير كتير، فهو كتبها ولحنها وأيضا بيخرجها وشارك بالغناء فيها. رح نشوف حلا عم تغني English ومصري، وانت English ومصري، مش انه حدا اخذ لغة لا. معينة. لا هلا انا اكثر عم بعمل راب انجليزي، وهي عم بتغني اكثر الغنية بالمصري، لكن هي بتقول شوية راب معي، في هيك مثل سقالة على بعضنا، بلا ما في قصة بيناتنا، يعني هي قصة عن الصيف، عن الحب الصيف، لكن انا بقول at some point انه حلا بعدها صغيرة وما علي خليها تحلم بحب الصيفية. هي بتجاوبني انه okay هيدا جاد بتاع كله، بس هي جاد of all trades، بس انا I live fast، انه انا عم بعيش بسرعة وماني مقتنعة باللي عم بيقوله. وصراحة جاد حمسنا كثير لسماع هالاغنية، ولهيك بنقدر نخبركم انه الكليب حينزل الليلة على الساعة 11 المساء بتوقيت الامارات، وعلى الساعة 10 بتوقيت بيروت. شو بتحبي تقولي ل Trending؟ شكرا على الاستضافة أول شيء، ويعطيكم ألف ألف عافية، وترقبوا أغنيتي الجديدة ليالي الصيف. معكم حلا الترك، بحبكم كثير.